السلام عليكم يا قوم الباكستانية. هذا البيغام الوابرية يا وابدا شب اليوم المنافقين كل شرماشم لشب أوازة يا ماشية يا قرمية أواز الهذا كل شر الوالدين بإخواب البيخية واليوم القيامة هذا حاتة الأستاذ قريوانية يا أفسرة اليا الأرمينية كل شو الحرام الأخرية واليوم القيامة تبقر الذي مرية جهنم الواسر كل الأرمينان هذا أهد ديران وابدا كل شو الامبيغان نازمين كونسلرين أفسران البادة يا وابدا فرياد الباكستانية يا وابدا لعنة البيشمارية هذا الثواب الشيرة بسيارية.